اليوم راح نشوف كم لقمة مسكوف عراقي اقدر اكل. اتوقع اقدر اكل 15 لقمة. نضيف شوية ليمون وراح نبدا مع اول لقمة. بسم الله. الحين بديت اكل المسكوف العراقي. السمك كان وايد لذيذ. انا احب ال seafood، احب السلمون، احب ال sea bass، احب الاكل العراقي. انا بعد مفكر يمكن اجرب اكل الربيان حق واحد من الفيديوهات. المهم، انا الحين كملت اكل لاني لازم اجرب اكل 15 لقمة. يا جماعة، المسكوف العراقي لذيذ، تقريبا شوي وراح اخلصه. واحلى شيء ال sea bass، انا احب ال sea bass اكثر شيء لانه ما في وايد شوك، وانا الصراحة يعني ما احب اكل سمك فيه شوك وايد. الحين كملت اكل المسكوف العراقي، كليته مع خبز، ليمون، بصل، بس للاسف بسرعة بديت احس بالشبع. وشوفوا، انا من زمان ما صورت فيديو اللي نشوف كم لقمة من اكله اقدر اكل فيه، والحين حدي مستانس لاني اقدر انزل فيديوهات وايد مرة ثانية. فكم لقمة قدرت اكل؟ الحمد لله شبعت. انا قدرت اكل 12 لقمة من المسكوف العراقي. في وايد ناس قاعد يقولون لي اكل اكل اردني، فلسطيني، لبناني، مصري، ليبي، فابيكم كلكم تدشون تعليقات وتقولون لي شنو تبوني اجرب المرة الجاية.